شفتي بقت حياتنا ماشيه هاديه ازاي؟ كنتش متخيلة يا محمد نقعد الفترة دي كلها بدون خناق. دي الناس كلها كانت بتسمع صوتنا. تفتكري ليه بقى؟ افتكر ليه كبرنا؟ يعني ما اعتقدش. ما ياما ناس كتير كبرت وعجزوا وماتوا وهم لسه بيتخانقوا. عندك حق. طب القصة في ايه بقى؟ يعني اعتقد القعده اللي قعدناها اخر مره سوا تقريبا دي كانت القعده رقم مليون مثلا. ايوه ايوه. بصي يا محمد، بصراحة انا كنت يئست. كنت حتى معتقدة ان القعدة دي كمان هتقلب بخناقة زي كل قعدة، لكن الحمد لله دي القعدة الوحيدة اللي طلعنا بيها بنتائج. تفتكري ليه بقى؟ اقول لك بدون ما تزعل. طبعا بدون زعل. دي اول مرة بصراحة احس ان انت باقي وشاريني وشاري العشرة وشاري البيت. وبصراحة يعني اول مرة كده اسمعك واحس بتقصيري يعني. وكمان حاجة، اول مرة انت تسمعني بجد، تسمعني بجد قوي يعني، بدون ما تبقى ماسك الموبايل ولا تقلب الترابيزة ولا تقولي تافهة ومجنونة. بصراحه انا ما عملتش كده غير لما قلت لي حته جمله هزتني. فاكره؟ لا، جملة ايه؟ قلت لي انا بحبك وجاي اشتكي لك منك. انا مش عايز اخسرك ومش عايز اكون خصمتك يوم الدين. وقتها كنت اول مره فعلا احس انك بتحبيني وخايفه عليا. حسيت وقتها ان الكلام طلع من عينيكي قبل قلبك. تعرفي ان انا فاكر نظراتك وقتها عامله ازاي؟ ايه كانت ازاي؟ كنت بتبصي لي وبتكلميني وعماله تعملي ايه؟ انا بحبك قوي يا محمد، بجد بحبك قوي. يعني يمكن ما كنتش بعرف اعبر عن مشاعري، بس بعد القعدة دي كل حاجة اتغيرت. عارفه، انا كنت دايما بسأل نفسي امال فين الموده والرحمه اللي ربنا بيحطها بين اي اتنين متجوزين؟ لحد ما عرفت ان الموده والرحمه دي احنا اللي بنعملها سوا، صنعه خليط كده ما بين الذكريات الحلوه والمواقف اللينه والسند وقت الحوجه. الموده والرحمه دول هي احنا اللي بنعملهم. صح ونعم بالله. قولي بقى، عملت ايه في الشغل النهارده؟ صحيح، كلمتك انا على المدير اللي كان بيرخم عليا. الرخم ده. بصي وقتها جه قال لي ايه رايك لما تيجي تلعبني زيتونه في طبق؟ كسبته؟ لا ما كسبتوش. المهم قاعد يقول لي تيجي نحط مش عارف ايه على الكومودينو وكائن زولاني فكري لا فضائي من غير شنب قابلته ومش عارف ايه والكلام ده. كسبته المره دي. برافو عليك.